Bonjour tout le monde. Donc dans la vidéo on va expliquer كيفاش كان بالامكان ديالنا نحققوا $430 في صفقه واحده sur le stock ديال TAL. يعني في هذا الفيديو on va expliquer en détail شنو هي خطه العمل اللي تبعناها باش ناخذوا هذه الصفقه في لابورس امريكان وكيفاش قدرنا اكطوالمون نحققوا فيها $430 وكيفاش نتايا ممكن يعني تتبع نفس الطريقه باش تاخذ يعني لي ميم تريد وباش تغياليزي يعني بلو بون كابيتال بيان سور خصو يكون عندك يعني واحد لو بروفي بحال هذا. دونك خليكم مع لانترو. Bonjour les amis, donc هذا هو الجروب ديالنا sur Facebook تو الفا ماستر مايند فين كنبارطاجي يعني يوميا الصفقات اللي كناخذهم ولي ريزولتا اللي كناخذهم وايغالمون يعني عندنا تقريبا اكثر من 3300 تريدر هنايا في المغرب اللي حتى هما كيبارطاجيو ليكسبيريونس ديالهم. دونك الا كان عندك دي كيسيون بارابور للتريدين الا بغيتي تستافد اكثر ما عليك غير تنضم لنوتر جروب sur Facebook تو الفا ماستر مايند. دونك لو ريزولتا ديالنا كيف ما كتشوفوا كان في لو ستوك ديال TAL نهار الجمعه افيك ان ريزولتا ديال $430. دونك ندوزو للشارت ونكسبليكيو كيفاش تمكننا اننا ناخذوا هاد الصفقه. دونك اول حاجه باش انكم ممكن تاخذوا يعني واحد الصفقات مشابهه وفيوتشر خاص يكون عندكم واحد الحاجه سميتها لو بلان دو تريدين او لا خطه ديال العمل. ما يمكنش تدخل لو مارشي وانت يعني كتريدي بواحد لا فاصون الياتور عشوائيه. خاص يكون عندك واحد الخطه اللي كتعاودها هي نيت مرارا وتكرارا باش تحصل على واحد النتيجه في الاخر. دوكو غنشاركو معكم لو بلان جلوبال دو تريدين ديالنا. دونك اول حاجه كنديروها اون فوا كيتحل لو مارشي بيان سور عندنا نو بروبر سكرينر يعني الالغوريثم ديالنا كيطلع لنا الاسهم اللي ممكن اننا نتريديوهم في هذيك لا جورني يعني كيسهل لنا القضيه. عندنا الاسهم اللي خاصنا نتريديوهم اون اشا ولا اون فونت وكنحطوهم في الواتش ليست ديالنا. من بينهم كان TAL يعني حنا ما كنعياوش ما كنقلبوش في 5000 6000 سهم اللي كاين في لابورس امريكان غير الالغوريثم اللي كيطلع لنا كلشي. هذه اول حاجه. ثاني حاجه خاصنا نشوفوا في اي اتجاه غادي نتريديو يعني واش نتريديو اون اشا ولا نتريديو اون فونت. دونك بالنسبه للستوك ديال TAL الى سويتشينا لو ديلي تشوفوا كو بيغمون بلاتي نحيد دروينز باش تشوفوا سي بيغمون اننا اون طوندونس بيسيير. يلاه ضربنا في لي موين موبيل تقريبا لي 4 جوغ اللي فاتوا تحلينا اون غاب بيسيير يعني جميع لي زانديكاتور كيبينوا اننا هنتريديو اون فونت. دونك اول حاجه ليدونتيفيكاسيون ديال لا طوندونس فين غادي نتريديو بلاتي نرجع دروينز فوالا. ثاني حاجه بيان سور عندنا في خطه ديال العمل ديالنا عندنا مجموعه ديال الاستراتيجيات ماشي كلهم كيخدموا. خصنا نعرفوا شنو هي السيت اب اللازمه باش ناخذوا فيها هذوك الاستراتيجيات ديالنا. دونك لا استراتيجي اللي غنخدموا بها هنايا عندنا لي كود دو تريدين ديالنا تقريبا مجموعه ديال الاستراتيجي راني كاتبهم دابا قدامكم واللي غنتريديها سي اون R2O 8. اي بيان سور هاد السيت اب ماشي انا بوحدي اللي خديتها كيف ما كتشوفوا دابا غالبا في لا فيديو قدامكم يعني واحد 2 ولا 3 زيتوديون اللي خداو لو ميم تريد في نفس الوقت اللي خديته انا ما مبارطاجي معاهم والو يعني هما داروا الاناليز ديالهم وتصادفنا في الاخر اننا خدينا نفس الصفقه وبيان سور كلهم رياليزاو ان بون بروفيل اللي كنحييهم من هذا المنبر. دونك ثاني حاجه هي ليدونتيفيكاسيون ديال لا استراتيجي قلنا سي اون R2O 8. ثالث حاجه نرجعوا قبل من الصفقه نديروا الريبلاي ديالنا باش نديروا داكشي سي اون سيمولاسيون يعني باش تشوفوا قدامكم فوالا. يعني قبل ما نتريدي قبل ما تحقق الصفقه كان المارشي داير بحال هكا. دونك شنو لو بلان دو تريدين ديالنا كيقول لنا احنا اون ايدونتيفيي لا توندونس احنا اون ايدونتيفيي لا استراتيجي مي خاصنا لي كونفيرماسيون شنو هما الاشياء اللي كونفيرميو هذاك لو تريد ديالنا باش نقدروا ندخلوا ليه. دونك اول حاجه عندنا هما لي زاشتور ضد لي فوندور يعني خاصنا اناليزيو البرايس اكشن. عندنا واحد سوبور بلوتو واحد لا ريزيستانس باردون ضرب فيها لو بري قبل يعني اون فوا تحل لو بري هنا ضرب في لا ريزيستانس ونزل لتحت. هذا سي اون كونفيرماسيون كتبين لنا ان لي فوندور البائعين هما اللي شادين لا مان. عندنا هذا هو الشهر ديال 15 مينوت يعني في الساعه الاولانيه كامله كان عندنا واحد النزول قوي واحد لا دومينونس ديال لي فوندور في لو مارشي. ثاني حاجه شنو بانت لنا هي ان لي
زاشتور حاولوا يطلعوا لا ولكن ما قدوش، يعني كيبان النوع عاوتاني اون فوا سدينا لا كلوتور ديالنا كانت فوق الفيواب، جاو لي فوندور وسدوا لنا تحت الفيواب، وهذا سي اون كونفيرماسيون ان هاد يعني هاد السهم مسيطرين عليه الشورت سيلرز، مسيطرين عليه لي فوندور. دونك اول حاجه اون ايدونتيفيي كو لي فوندور هما اللي رابحين لي زاشتور في هذا لو مومون اللي غنتريديو فيه. ثاني حاجه عندنا هو التايمين، يعني لو طون ديال لو تريدين ديالنا. هو سي ان تري بون طون. علاش حنتريديو في الساعه الثانيه مورا الافتتاح ديال السوق؟ هذه هي الساعه الاولانيه كيف ما قلنا، كل 15 مينوت كل جمعه كتمثل لنا 15 مينوت، يعني هذه هي الساعه الاولانيه. اي دابا اكطوالمون حنايا في الساعه الثانيه، سي با يعني لو طون اوبتيمال، ولكن حتى هو ممكن نتريديو فيه على حسب شنو كتقول لنا خطه العام. ثالث حاجه بيان سور هو الانديكاتور تو الفا، هو واحد الانديكاتور ديفلوبينا حنايا كيسهل عنا وكيعطينا واحد لا كونفيرماسيون اننا خصنا يعني هذاك لو تريد اللي غناخذو سي ان بون تريد. دونك الانديكاتور تو الفا كيقول لنا كو حاليا دابا مورا ما تسد هاد الشمعه ممكن اننا ندخلوا شورت. يعني فهاد حاليا خطه العمل ديالنا بينا اننا غادي نشورتيو، يعني غادي نبيعوا. ثاني حاجه شفنا لا استراتيجي اللي غنتريديو بها. ثالث حاجه شفنا كو لي كونفيرماسيون اللي كيبينوا اننا غادي ناخذ لو تريد في هذاك الاتجاه الصحيح. بقى لنا رابع حاجه اللي هو اكطوالمون لو ريسك ريورد، يعني حاليا لو ستوب قبل ما ندخل في لا بوزيسيون، يعني اون فوا دخلت لا بوزيسيون ابري لا كاسور ديال هاد لا بوجي من التحت، دونك اون فوا لو ستوب ديالي كان محطوط في هاد لو نيفو، يعني لو ريسك ديالي حاليا كان هو 150 دولار في هاد لو نيفو. يعني عندي هنايا الا خسرت دخلت وخسرت غنخسر 150 دولار، ولا دخلت شورتيت في هذا لو نيفو وخرج في هذا لو نيفو غادي نربح 430 دولار. دونك تقريبا لو ريسك ريورد ديالي كيف ما كتشوفوا هو 2.87 اللي هو ان بون ريسك ريورد اللي ناخذو. يعني ملي خسرت كنخسر غير شويه، ولا ربحت كنربح بزاف. بلا ما نذكروا يعني مجموعه ديال الاساليب اللي كنستخدموها ابري مورا ما كندخلوا في لا بوزيسيون باش نقدروا نقصوا الخساره حتى صفر دولار. يعني نقدروا نكونوا نطيحوا في واحد لو سيناريو اللي اننا نخسروا فيه 0 دولار ولكن نربحوا هذاك لو بروفيل اللي كنا دايرينه من الاول. دونك شنو بقى لينا غير اننا نحطوا لا بوزيسيون ديالنا في هذا لو نيفو اي نشورتيو. هذه هي خطه العمل. دونك شنو طرا ابري كيف ما كتشوفوا لو بري دخلنا في لا بوزيسيون هنا، لو بري بقى كيكمل النزول ديالو اي بيان سور قاسنا تيك بروفيت ديالنا. ما كيهمناش واش غادي ينزل واش غادي يزيد ينزل لو مارشي يزيد ينزل لتحت او لا. اهم حاجه ان اخ 2 8 شنو كتقول لنا اننا هذا هو لو نيفو اللي خاصنا نخرجوا فيه. بعض المرات كيوصل ليه لو بري وكينعكس، بعض المرات كيكمل لتحت. مي اهم حاجه حنايا ديجا بينا في الاول اننا مريسكي 150 دولار وكان فيزيو 430 دولار كوميتون يعني الربح ديالنا. وهذه هي كانت خطه العمل. يعني قبل ما تدخلوا في المارشي، قبل ما تدخلوا في اي بوزيسيون، خاص تكون عندكم واحد خطه ديال العمل. ديما ديروا واحد تشيك ليست فيها اي حاجه تحققات كنديروا عليها كوا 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 كوا، ومنين هذاك الشيء كامل اللي كنتو باغيين تحقق قبل ما تدخلوا من لا بوزيسيون انه تحقق، ديك الساعات ممكن انكم تاخذوا الصفقه ديالكم في البورصه بنجاح. دونك هذا هو كان بخلاصه الصفقه ديالنا سوغ تي ا ال، كيفاش خدينا هذا لو تريد ديال 430 دولار وشنو هي خطه العمل اللي تبعناها باش اكطوالمون اون رياليزي هذا لو بروفي فيها. دونك ما تنساوش سبسكرايبي في لاشين ديالنا، تنضموا لنوتر جروب سور فيسبوك تو الفا ماسترمايند. اي بيان سور لي بيرسون اللي انتريسي بلا فورماسيون ديالنا افونسي في لو دي تريدين في الاسهم الامريكيه، ما عليه غير يكليكي على اللين اللي كاين في الديسكريبسيون باش يشوف لا بريزونطاسيون ديال لا فورماسيون. اي بيان سور شنو هما الاشياء المتطلبه باش ينضم ليها. ولا كنتي جديد بيان سور على هاد الدومين غتلقى واحد لو بوست في نوتر جروب سور فيسبوك تو الفا ماستر مايند اللي ديجا شرحته لكم في الاول، اللي هذاك لو بوست كيعطيكم جميع لي فيديو غراتويتمون اللي تشدوا بها لي باز ولي فوندامونتو ديال هاد الدومين واكطوالمون تكونوا عارفين راسكم فين غاديين. دونك نشوفكم في اون اوتر فيديو وتحياتي لكم. بيس.